Okay, hi everyone. Today we will talk about ventilator. I have a ventilator Elisa Launchstein made in Germany. مشكلة الماشين انه ما كانت عم تقطع السيستم تيست. فغيرنا نحن الاكسجين سنسور يلي هو موجود هون. هذا الاكسجين سنسور مرات بتشوفوه ورا الماشين. اوكي. غيرنا الاكسجين سنسور كمان ضلت نفس المشكله انه مش كانت تطلع سيستم تيست. سيستم تيست موجود بكل الفنتليتر تقريبا فور سيفتي. كمان غيرنا الفلات سكرين، هذه بسموها فلات سكرين. إليزا لانشتاين في عنا السيلفر اكسبيريشن سيلفر، هيدي فور ادلت، وبيجي شكل الاكسبيريشن فالف لنيو بورن بيجي شكلها بلو. اوكي، هلا فتت على السيرفيس مود لشوف اذا في عندي انا بدي شيك على شغلتين بعد يلي هو الاكسجين والهواء. في عندي انا هون 229 ديجيت 250 ديجيت. اذا غيرت انا بقدر انا اغير هون بالفلو للاكسجين او بالفلو للاير. اذا غيرت انا بالفلو للاير بقدر اشوف انا قد ايه عم يوصل انا عندي على البيشنت. يعني اذا حطيت 250 هل هو عم بيوصل 250؟ اذا حطيت 100 هل هو عم يوصل 100؟ فشيء اكيد هذا بيحتاج لشيء اسمه ميجرمنت انالايزر. انا عندي الانالايزر اللي هو سيتريكس اتش 5. بحط السيتريكس اتش 5 هذا فيليبس. بدي فوت انا على الفلو لتر بير مينت لشوف الميجرمنت. اوكي، اذا حطيت اول شيء بلشت انا بالاكسجين. انا شفتها قبل شوي، انا بالاكسجين ما كان عندي مشكله، عندي مشكله بس بالهواء. حطيت انا بتلاحظوا هون عم يتغير، بلش يتغير. بلش يتغير عندي. إذا سكرت بقدر لاحظ صوت البامب. اوكي، هلا إذا أنا حطيت عندي 55، فإذا حطيت هون 55 بين عندي 44. هلا الكاميرا عندنا مقلوبة، بين عندي 44. معناتها هون في عندي مش ليك، تسكير from filter outside the machine. sorry inside the machine. بس الفلتر هول الفلتر هن هون اثنين، واحد بيركب. لازم بدنا نغير نحن هون، واحد بيركب اكسجين والثاني بيركب على الاير. so for air and for oxygen. okay. لازم بدنا نغيرهم. هون اذا ملاحظين في عندي هون مثلا bypass system test. check it, bypass system test is not allowed because if bypass system tests are not allowed لانه بصير في عندي مشكله بعدين ممكن يصير عندي مشكله بالماشين during اذا نحن واصلين مع البيشنت. هذه بقدر انلوك expiration valve. اذا كبسناها بقدر اشيل هذا الاكسبيريشن فالف اللي هون. اوكي، اذا صار في عندي وسخ ما وسخ بقدر انا اشيلهم هون كلهم نظفهم وفك الفلات ممبرين. اوكي، شكل اذا شلنا نحن الاكسبيريشن فالف بدها ترجع تعمل سيستم تيست.
السيستم تيست بيقول make sure no patient is connected while performing the system test. Complete system test of connecting CO2 sensor if required and seal the system. Start system test by pressing enter. احنا كبسناها كذا مرة ما عم تقدر تفوت على السيستم تيست. هون في عندي align touch screen for the touch screen. إذا كان في عندي عم تعلق التاتش بقدر ارجع اعمل انا calibration or align touch screen. calibrate كمان oxygen sensor. إذا كبسنا نحن calibration للأكسجين سنسور بلشت عندي calibration هي بتاخد 75 or 60 seconds. auto concentration هي 80 عم بيقرا هلا from the oxygen. so لازم تكون هون 100% O2 100% O2 لتقدر تقطع. I will stop this one. okay. فإذا نحن قلنا إنه بدنا نغير this two filter. اوكي. إذا بدنا نطفيها للماشين بدنا نكبس long press and then اوكي هلا طفت. أنا فكيتها للماشين. اوكي هيدا الباتري. فإذا لنوصل لنغير نحن الفلتر بيجوا من هون. هول الاثنين عندي O2 air connector. this supply for supply oxygen and الموجودين الفلتر هن هون جوات هون. فبدنا نفك كل هيدا لنوصل للفلتر. هلا oxygen sensor بدي افك هذا الموديول. كان لازم انا اشيل الاكسبيريشن فالف هذا لانه انا بدي افك هذا الموديول لاوصل للي ورا. هيدي اذا فك انا هذا الموديول لاوصل للي ورا فلازم انا كنت ريموف الاكسبيريشن فالف. ليه؟ لانه كان في برغي تحت لازم شيل. هيدي اول غلطه. اوكي بدي ارجع اوصل. اكيد ليسحب الاكسبيريشن فالف بدي هواء لانه هذا بيشتغل على الهواء. بدي ارجع اوصل الاكسجين. سوري اوكي. اكسبيريشن فالف قلت له يس صار فيني شيء. يرجع يطلع هلا صوت.
نفك هيدا التيوب بنلاقي في عنا برغي لنقدر نشيل هيدا الموديول. سو هلا شاكيت كل شيء تيوب، بنشوف كل شيء تيوب مكتوب مثلا عندي انا سي، اذا انا بدي افصلهم ببعض مكتوب انا سي سي، يعني انا ارجع حتى ما اضيع. واذا كمان مرات اذا مش مكتوب تقدروا تصوروا just for safety حتى نرجع كل شيء مثل ما كان. هيدا التيوب مثلا انا هلا حطيته لانه هو مش معلم، حطيت تلزيقه سوداء عليه لهيدا التيوب، بعرف انه هيدا التيوب لهون. هلا بحط تلزيقه هون كمان. اوكي اذا هيدا الموديول اللي بدي اوصل له انا هو الاكسجين اند اير كونكتور اللي هو هي. اوكي شوف اذا في براغي من تحت، ما عندي براغي. هذا الموديول شلناه. هذا الموديول يلي هو عبارة عن موتور for expiration and lock and unlock. إذا بدي أرجع شيل هلا هيدا بلاقي أنا في عندي ألان كي، بحتاج لألان كي لأقدر أرفع. بدي ألان كي. شلته. عندي برغي جراوند. لاحظ بلش يتحرك. جاكيت في الكونكشن اللي بشيله. بدنا نشيل هذا الكونكشن اللي هو السي، بدي اشيل الدي. سو الكونكشن التيوب كونكشن شلته، وعندي هيدا كمان بدي اشيله. الجمال هن معروف يعني معروفين، لانه مثلا هنا على الطول، يعني هيدا مثلا طوله مناسب لهم، فحسب يعني.
عندي بندق بدي اشيله. اوكي هلا صار عندي عم يتحرك، بس شو اكيد في عندي هون اثنين انا لازم اشيلهم. اوكي هون لازم شيله بقدر اطلع الموديول كله، ساعتها بقدر اورجيكم على اللي عم نحكي عنه كنا. هلا مش كل الفنتليتر عندهم نفس الفلتر، بس تقريبا نفس المبدا، يعني from oxygen and air نفس المبدا كموديول، بس بيتغير بعض الفلاتر يعني مش كلهم. هذا الاكسجين so this is oxygen and air. فكيتهم بكل بساطة صار يطلع عندي الموديول كامل. بس اكيد بدنا ننتبه شوف اذا في شي معلق. اوكي بعد في عندي 1 2 بس هذا الموديول ال 2 فالف. اوكي اللي عم نحكي عنها هي موجودة here. هاي الفكرة نشوفها. اوكي هذا كان برجع هذا الفالف لازم نفصلهم عن بعض. نلاحظ هون في عنا الفلو سنسور. هون اثنين مشكوكين كانوا بالاكسجين اند اير. هذا الموديول بنلاحظ في عنا واحد على اليمين وواحد على الشمال. واحد على اليمين اللي هو الفلو سنسور، واحد على الشمال. هيدا بيتحكم للاكسجين، هذا بيشوف الفلو تعول الاكسجين، وهذا بيشوف تعول الفلو تعول الاير. سو الموديول هو هون حيكون، الفلتر حيكونوا هون بعد السنسور. طيب لنرجع نحن نفكهم. تقريبا مبين معي انه هيدا بلوك واحد وهذا بلوك واحد، هو لازم يكونوا هون بالنص. اوكي هيدا فكيناه، بضل فك هولي. عندي الاربع براغي. فإذا فكينا الأربع براغي بين اللي عم نحكي عنهم اللي هن هو الفلتر. بقدر أنا بشيلها، أنا اللي بدي غيرهم هو اثنين مرات بيسكروا. ليه بيسكروا؟ بكل بساطة الأكسجين بين معي منيح بس أنا حغيره. الهواء بين معي إنه مش منيح، يعني أنا بحط 100 عم بيوصل تقريبا 60 70.
هيدي اكثر مشكله بالمستشفيات، انه ما بيحطوا اير سيبريتور. يعني انا لازم مفروض قبل ما افوت انا دغري التيوب الاكسجين، سوري التيوب الهواء، قبل ما افوت انا التيوب الهواء لازم يكون في اير سيبريتور حتى ينظف، لانه مرات الهواء بيكون بيجي معه مي. يعني مش كل المستشفيات شو اسمه سيستم الهواء عنده نظيف، مرات بيكون في مي، فمره على مره مرات بيكون في شوي زيت معه، فمره على مره بيسكر عندي انا هول الفلتر. فالاكسجين كان ماشي، يعني الاكسجين كنت عم بحط انا 59 عم يوصل 49 سو اتس فاين، لانه هو بيكون بالمستشفيات اكثر شيء عندهم بيور اكسجين، ما في عندي مشكله. بس الهواء كومبرسور اير منه يمكن ميديكال كومبرسور اير، سو بيسبب مشكله. هلا انا حغير، بلاحظ انه في عندي انا الخشنه فوق عندي هون ناعمه وهون خشنه، سو انا بدي غير هي ناعمه وخشنه مثل اللحمه يعني فينا نقول هون رفنس سموثلي. اوكي، لاحظ الرفنس لبرا بشيلها دغري، حط هلا الجديده هيدي صارت قديمه، برجع بحط الجلده. قبل الاحسن انه نظفها، هلا بين نظيفه عندي. اوكي، لازم هون يعني مبين انه مجويه، ما اذا تشوفوا لاحظوا هون الفرق في عندي. برجع بشيل كمان الفلتر الثاني، ميلة الرفنس لبرا سموثلي لشوف اتاكد انه كلياتهم تمام. اكيد كمان شفت اذا مبينه وصفه من جوا، لا ما في. برجع البراغي مثل ما كانوا. اوكي، من هون كمان نضيف ما عندي مشكله. لاحظوا الزيت، اوكي لاحظوا الزيت، شفتوا؟ هذا اللي كنت عم بحكي عنه انا. هيدي جهة الهواء، يا ربي جهة الهواء. اوكي لايكو الزيت. بينما حغير اصبع انا بفوت على الاكسجين ما عندي اي شيء. فاذا هيدا مشكلة من المستشفيات. اوكي على طول الفنتليتر الانستيزيا كل شيء بيدخل الهواء، الاحسن انه نحط نحن اير سيبريتور بس لحتى فلتر، هو عباره عن فلتر بينظف الهواء. اذا كان في مي بفوت على الفلتر بيطلع ناشف. هلا اذا كان في كومبرس ميديكال كومبرس اير ما في مشكله، لانه هو بيطلع ناشف ما في مي. اوكي، برجع كمان برجع كل شيء لمحله. بين انه في عندي انا هون 1 بوينتس. اوكي هيدي رجعناها في عندي براغي. سوري على الصوت، الحين جايين الشباب اوكي يعني قبل شوي كان اوكي سو رجع كل شيء لمحله. اوكي هول اليوتيوب بدي ارجعهم على المشين.
فهلا من بعد ما نجرب شيء اكيد الفلو ميتر، على اكيد حيكون راح الايرور. بتمنى انه عجبكم الفيديو. ما تنسوا لايك اند سبسكرايب. بتمنى لكم كل التوفيق. باي باي.